الغاليين أهل مصر، أهلا بيكم في حلقتنا النهاردة. اللي حصل من أسبوع في مطارات أوروبا حاجة طبعا يعني مؤسفة للغاية، إن كل المطارات تتوقف أو 60% من مطارات الدول الأوروبية تتوقف في آن واحد نتيجة هجمات إلكترونية. النهاردة يا جماعة الحرب اتغيرت تماما. زمان كانت الحرب دبابات وطيارات وجنود على الأرض، النهاردة بقت في حاجة اسمها حروب العقول الإلكترونية أو الأمن السيبراني. اللي حصل في مطارات ان احنا عطلت المطارات دي كلها، اتعطلت بضربه على زرار. النهارده بقى الهجوم الالكتروني اصعب بكتير جدا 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 من الحرب الاعتياديه او الحرب الجيوش المعروفه. طيب ليه الرئيس بتاعنا بقى له النهارده اكتر من 7 8 سنين بيتكلم عن عقل مصر الالكتروني، او بيتكلم عن العقل الازرق او على السحابه الزرقاء او الامن السيبراني؟ ليه؟ لان الحمد لله احنا بفضل ربنا سابقين بخطوات كبيره قوي. لان احنا النهارده اما نبقى عارفين ان احنا عندنا اكبر مركز امن سيبراني في المنطقه، بالعكس بقى احنا النهارده بنقول ان احنا الثالث او الرابع على العالم في الامن السيبراني. النهارده ما كانش حد يعرف يعني ايه امن سيبراني، ولا ايه يعني ايه السحابه الزرقاء، ولا يعني ايه العقل الازرق. النهارده يا جماعه الدنيا اتغيرت، الحروب بقت حروب الكترونيه وبقت حروب على المعلومه. يعني انا النهارده بضرب زرار اوقف بنك، اوقف محطه كهرباء، اوقف مطارات، اوقف نت في كل الدول. النهارده اللي حصل في اوروبا دليل كبير جدا على ان القاره العجوز يعني ماشيه بالسمعه او ماشيه بالصيت، ولكن مش متقدمين زي ما احنا متخيلين، او هم مش واصلين لاعلى درجات. بالعكس احنا اعلى بكتير جدا جدا جدا. انا بقول لك الموضوع ده ليه؟ انا بقول لك الموضوع ده عشان شوف بقى رد فعل المواطن الاوروبي ورد فعل المواطن المصري، او احنا المشكله في السوس اللي بينخر عندنا في المجتمع. يعني النهارده معادله المطارات في اوروبا، ومطارات ايه بقى؟ ده في انجلترا وفي فرنسا وفي اسبانيا وفي ايطاليا. يعني انت بتتكلم على اعلى وارقى مستوى في المطارات في العالم. ما طلعش واحد من اي دوله من دول هبد ولا كتب تويته ولا عاب في بلده ولا قال ان احنا النهارده البلد ضاعت والدنيا عملت ويا حكومه انت عامله ايه. ما فيش حد اتكلم في حاجه خالص، ولا في حد عاب في دولته نهائيا. واحنا عندنا حصل حريق في سنترال رمسيس، مجاهدي الكيبورد طبعا اعلنوا الجهاد، والهبيده اعلنوا الهبد، وفضلنا نتكلم على ان الدوله ضايعه، مع العلم ان تم السيطره على المشكله في خلال ساعات لم تتعدى 6 ساعات، وكل حاجه رجعت زي ما كانت. وعلى فكره ده حريق مش هجوم الكتروني زي اللي حصل في المطارات، فاحنا متامنين. اللي اتعمل يا جماعه في العاصمه الاداريه هيقعد قرون الناس تضحك عنه. المباني اللي اتعملت في العاصمه الاداريه وشبكه الالكترونيات اللي اتعملت والمركز السيبراني اللي اتعمل هنقعد قرون نحكي عنه. اللي فعلا اما الرئيس قال ان احنا في حاجات كتيره مش عايزين نقول عليها عشان اهل الشر، كان عنده حق. مصر عدت في حته تانيه خالص، بس احنا للاسف مش مقتنعين، او احنا بالاسف عندنا ناس ما بتخليناش نصدق، ودايما تقلل من فعلنا ودايما تقلل من مجهودنا. ليه؟ لان هم اهل شر غاويين كده. احنا النهارده بنقول ان احنا في عطل في كل المطارات في اوروبا، ولكن الحمد لله احنا مطاراتنا لن تتاثر باي شيء، ومفيش حد يقدر يعمل معانا زي اللي بيعملوه مع اوروبا. مش كده ولا ايه؟